مرحبا وكيف الحال؟ الهالات السوداء تحت العينين من الظواهر الصحية الجلدية اللي بتدل على سوء التغذية وعلى تدهور حالة المريض للأسف. 55% من المجتمع اللي عبوا الاستبيان هم مصابين بالهالات السوداء وهم نساء، بينما 15% هم رجال، يعني السيدات 3 أضعاف الرجال من هذه الظاهرة الفعلا مزعجة للسيدات. فقط ربع المجتمع هم الناس السليمين اللي ما عندهم مشاكل تحت عينيهم. في حلقتنا لليوم رح نحكي عن الأسباب المحورية، عن ليش أنت مصابة بالسواد تحت العينين، ليش طفلك مصاب بسواد تحت العينين. بتعرفي انه خياراتك الخاطئة في اطعامه هي السبب؟ اكيد مش وراثة، واكيد مش الحظ ولا النصيب، السبب انت او السبب انت. في حلقتنا اليوم رح نحكي عن الاسباب، رح نحكي عن كيفية العلاج وكيفية التدرج، ونربط كل طريقة علاج اكيد بالسبب. حنجاوب عن بعض الاسئلة. هل مشاكل القولون والقولون العصبي قد تكون سبب السواد تحت العينين، او هي مقاومة الانسولين او الاصابة بالسكري؟ حنحكي هل وجود هذه الحالة بسبب طبيعتها خطير، وهل يمكن الشفاء منها؟ في بداية حلقتنا أكيد حكينا بالتعليقات، هل أنت بتعاني من السواد تحت العينين؟ وهل أنت بتطبقي التوصيات اللي حوصيها في حلقتنا لليوم؟ وإذا بتطبقي إيش طبقتي؟ هل أنت صرفتي مبالغ طائلة على كريمات المفروض أنها بتساعدك من كافة الماركات، ولو عالجتك وساعدتك بيكون فترتها مؤقتة ولا لا؟ في بداية حلقتنا اليوم أكيد جيبي كاسة ليمون، ورقة وقلم، خلينا نسجل كل التفاصيل. هل ممكن نتخلص من السواد تحت العينين؟ ولكن الأهم كيف؟ هل هي وراثة ولا هي عبارة عن مشاكل صحية متداخلة مع بعضها إذا ما حليتها عمرك ما بتتشافى؟ في كتير أدوية وعقاقير وغالبا مراهم من أكثر أنواع المختلفة، إشي مرطب وإشي مفتح أو مبيض، الهدف واحد، نتخلص من السواد. لكن السؤال، هل هذا السواد بروح للأبد ولا بس مؤقت وبدك تضلك تستخدمي هذه المراهم إلى الأبد؟ أما اللي خايف وقلقان من هذا السواد وهل هو خطير؟ أكيد هذا مو خطير، بس هو الجفن كتير رقيق، وفي دورة دموية من شعيرات دموية برضو دقيقة، وعضلات خفيفة كتير، فالأنسجة هناك حساسة جدا. فأي لخبطة ومشاكل في الدورة الدموية أو نقص في الحديد أو نقص في التروية الدموية والأكسجين راح يبين على شكل تلف الأنسجة، واللي حيبين على سواد في هذا الجلد. فبالتالي لازم انت تكون صحتك كتير منيحة حتى تعكس صحة كويسة في جفونك. ولأنه السيدات عادة بتعانوا من فقر الدم أكثر بكتير من الرجال، عشان هيك إصابة السيدات بالسواد تحت العينين رغم هم الأكثر اهتماما بصحتهم ومظهرهم هي 3 أضعاف الرجال. وبصيروا يحطوا ميك اب من يمين وشمال عشان يختفوا السواد، أو مراهم من عال ودون حتى يخفوا هاي التصبغات اللي بتصير عندهم على البشرة، واللي ما بتروح إلا ما يحلوا مشاكلها الأساسية. أما إذا بدنا نتحدث عن الأسباب اللي ممكن تخلي الواحد يصير عنده سواد في العين، فبنبلش بأهم سبب بسبب السواد تحت العينين، وهو نقص الحديد. إذا أنت عندك طفلك عمره 3 أو 4 سنوات أو حتى 5 6 سنوات وعنده سواد تحت عينيه، فاعرفي إنك أنت ما عمالك بتعطيه حاجته من مصادر الحديد اللي مكانها أكيد حيكون اللحوم والحيوانات. إذا أنت عم تعطيه السبانخ على أساس هو مصدر حديد، فاعرفي إنه الامتصاص فيه ما بتجاوز في أحسن أحواله 5%، وإذا بياخد معاه خبز هذا السبانخ ما راح يمتص إشي من كميات الحديد الموجودة فيه. فضروري الأطفال وإنت تستهلك اللحوم بمصادر تكفي حاجتك اليومية، يعني لازم يكون في كبدة خلال الأسبوع حتى تاخدي مصدر الحديد. عشان هيك 55% من السيدات أو 55% من المجتمع وهم سيدات مصابين بفقر الدم، وبالتالي السواد تحت الجفن. السبب الثاني من السواد تحت الجفن هي مقاومة الأنسولين. مقاومة الأنسولين بتعمل مشاكل في زيادة الأنسولين في الجسم، وبالتالي زيادة في التصبغ في طبقات الجلد. أكيد هذا حيبين على تحت الجفن عندك، وحيبين في وراء الظهر من هون، بتلاقي في رقبتك من وراء الظهر لونها غامق كاحل بسبب مقاومة الأنسولين والإصابة بالسكري. إذا عندك زيادة بالوزن فهي دلالة على مقاومة الأنسولين، وعشان هيك في عندك سواد في الجسم. واللي عندهم زيادة بالوزن بيكون عندهم نقص في الفيتامينات والمعادن على العموم. الاشخاص اللي عندهم نقص الفيتامينات، عم نحكي عنده نقص فيتامين سي بسبب التوتر والاجهاد، عنده نقص في الفيتامين اي لانه ما بياكل دهون، نقص في الفيتامين كي ما بياكل خضار، نقص الفيتامين اي اللي ما بياخذ زيوت صحيه، ونقص الفيتامينات زي نقص المعادن زي البوتاسيوم والزنك والحديد. بالاضافه انه التقدم بالعمر بطبيعته ممكن يسوي السواد تحت العينين، وهو السبب الاساسي لظهور التجاعيد، لانه بكل بساطه بتقل كفاءه الجلد في اعاده بناء الكولاجين، وبالتالي بتصير الجلد هذا يصير فيه نوع من انواع الترهلات والتجاعيد،
أضف إلى ذلك أنه نقص استهلاكك للبروتينات والكالوجينات في تغذيتك معناته أنت ما عم تاخذ المادة الخام اللي بإمكانه في جلدك يصنع فيها جلد جديد ويحافظ على مرونته وصلابته وقدرة تحمله للتحديات الخارجية، وبالتالي بينعكس على تجاعيد وسواد أو انتفاخات في منطقة أسفل جفن العين. بنضيف على هذه المشاكل مشكلة كبيرة بيعاني منها جزء كبير من السيدات والرجال، هو حب السهر وقلة النوم. لو نمت النهار كامل ما بيعوض عن نوم الليل، لأنه في نوم الليل بيتم إفراز هرمون النمو اللي بحافظ على البروتينات والكولاجينات وبيساعد على استشفاء الجلد وأكيد المنطقة تحت العينين. فإذا أنت من الناس اللي بتحب السهر فاعرفي إنه سهرك عم بيرفع عندك الكورتيزون، وبالتالي بيرفع عندك مقاومة الأنسولين، والأنسولين بيعمل على تصبغاتك وبيمنع من شفائك. أضف إلى ذلك بيرفع عندك التوتر والإجهاد والكورتيزون. الكورتيزون أو الكورتيزول اللي بينفرز ليلا هو بطبيعته بيدوب الكالوجين، بيدوب اللحوم وبيدوب البروتين داخل جسمك وبيحولهم لسكر. عشان هيك هدول الأشخاص اللي عندهم توتر دائما عندهم حزن، شو بصير؟ عندهم سواد تحت العين. أضف إلى ذلك أنه زيادة التوتر والإجهاد المستمر بزيد من الالتهابات وبيعرض جهاز المناعة للهبوط وبزيد من فرصة الإصابة بالحساسية. إذا أنت من الناس اللي عندك سيلك ديزيز أو ارتشاح أمعاء وعندك حساسية في الجيوب وعندك سواد في عينيك، فاعرفي إذا ما حليتي مشكلة الجيوب ما حتنحل مشكلة الجفون السوداء اللي تحت عينيك. وأكيد من بحب السهر أكيد ما بتعرض للشمس في النهار، فبصير عنده نقص في الفيتامين د اللي برضه بيساهم وجوده على كل عملية الأيض في الجسم. الشغلة الثانية إنه لازم ما تفركي عينيك بقوة، فالناس اللي بيسهروا بيفركوا عينيهم بقوة، ففرك العينين بتلف الأنسجة الرقيقة الدقيقة الموجودة في تحت جفن العين وبيعمل على اسودادها، وأكيد استهلاك السموم زي التدخين بيعمل على وجود السواد تحت العين. أما إذا بدنا نحكي عن طرق العلاج، فأول طريقة وأهم طريقة إنك تنامي كويس. شو ما كانت السبب الأساسي لمرضك وظهور المشاكل تحت جفنيك واسوداد اللون واكتئابك، فلازم تنامي كويس حتى بعد ما تعالجي كل مشاكلك يكون النوم هو اللي بيعطي اللمسة الأخيرة والأساسية لشفائك من خلال رفع هرمون النمو. كل عمليات الاستصحيح في الجسم بتصير أثناء النوم، وعدم نومك بحد ذاته بسبب المشكلة بسبب زيادة التوتر، ارتفاع السكر في الدم ومقاومة الأنسولين، وبسبب ارتفاع الكورتيزول اللي بدمر مادة الكالوجين الموجودة في الجلد والشعر. الشغلة الثانية بكل بساطة إنه العلاج من خلال استهلاك مصادر غنية بالحديد والزنك. عشان تكوني بالصورة، اللي بيعطي اللون الأحمر للدم هو الحديد، واللي بيعطي اللون الأحمر للعضلات هو الحديد. وإذا صار في تلف في الشعيرات الدموية فالدم هذا بيطلع برا الشعيرات الدموية وبتحول هذا اللون الأحمر للون الأسود. حتى أنت تحافظي على قوة الأوعية الدموية وتحافظي على كفاءة الكالوجين الموجودة في جسمك وفي موجود تحديدا في جلدك، لازم تاخدي مصادر الحديد والزنك من الطعام من خلال اللحوم الحمراء، لحوم الدواجن، البيض، وأكثر مصدر غني بالحديد هو لحوم الأعضاء، الكبدة والطحال. أما المصادر النباتية فهي مصادر فقيرة في الحديد، وإن كانت فهي ما فيها الحديد السريع الامتصاص هيمو ايرون اللي جسمك بيحتاجه أو جسمك بيحتاجه. بالإضافة إلى ضرورة استهلاك مصادر الزنك، وسبحان الله مصادر الغنية بالحديد هي مصادر أيضا غنية بالزنك. الزنك هو اللي بيعمل على عملية تصنيع الأنزيمات اللي بتصنع الكيراتين اللي هو المادة الأساسية في تصنيع الكالوجين. ومش بس هيك، هو بيصنع الروابط اللي بتكون بين الجلد وبعضه، بين جزيئات الجلد وخلايا الجلد وبعضها، وبتحافظ على ديمومته واستقراره. النقطة الثالثة من الحل هي إيقاف كل أنواع الخبز والدقيق، وتحديدا الخبز الحب الكاملة، الخبز اللي عليه نخالة اللي هو على أساس إنه صحي. هذا الخبز للأسف فيه فايتك أسد بكميات كبيرة، وهذا الخبز إذا بتعطيه لابنك كتير وعنده سواد تحت عينيه، فالخبز هذا هو السبب اللي مخلي النضارة تنسرق من بين عينيك وبين عينيه. فبكل بساطة لازم يصير قطع نهائي للقمح والخبز، لأنه كالعادة هو طعام لا بركة فيه، بنزع البركة من كل ما يؤكل فيه. الفاتك أسد الموجود بالخبز بمنع امتصاص الحديد، فما في فائدة نروح ناخذ حديد إذا بناخذ ما يمنع امتصاصه. ويا محلاله أخذت الحديد أو مصادر الحديد مع خبز وشاي، معناته ما رح تستفيدي من الحديد اللي في الأكل نهائيا. الشغلة الثانية أكيد قطع السكريات والنشويات. إذا كانت مشكلتك سبب السواد هو مقاومة انسولين وارتفاع في سكر الدم بشكل عام وارتفاع الانسولين وتراكم الدهون على الكبد، وعندك زيادة بالوزن، فما بيكون حل مشكلة في الجلد سببها مقاومة الانسولين سواء كانت في الجفن او اسفل او خلف الرقبة، بانك تستمري بتناول السكريات وتاخدي مراهم وعلاجات ما راح تفيد، لانه المشكلة من جوا
وليست من برا. فبنوقف سكر الفواكه اللي بيزيد مقاومة الأنسولين في الكبد وبيتلفه وبيخلي وبيخلي الدهون تتراكم في هذا الكبد، عشان هيك بصير تقل مقاومة الأنسولين وبيحرق الكبد الدهون اللي في جسمك وفي داخله، ويبلش يعطي الأنزيمات ويصنع هو الأحماض الأمينية والبروتينات الكفيلة لعلاج البشرة. أما النقطة الخامسة فهي تقليل التوتر والإجهاد من خلال انك تبعدي عن مصادر التوتر، بانك تمشي كويس، انك تعملي قراءة قرآن، انك تنامي منيح، لانه بانخفاض التوتر بنخفض هرمون الكورتيزول اللي بتلف الكالوجين، وبيرتفع هرمون النمو اللي بيبني الكالوجين والبروتين داخل الجسم. النقطة السادسة انك نستهلك كميات كبيرة من الخضار والليمون، يعني إذا استهلكنا 3 ليمونات بالإضافة ل7 أو 10 أكواب من الخضار الورقية، إحنا بنضمن حصولنا على كميات فيتامين سي أكثر من 3 إلى 4 أضعاف الاحتياج اليومي من الفيتامين سي، والأساسي في عملية تحويل وامتصاص الكالوجين وبناؤه داخل الجلد. الشغلة الثانية إن الخضريات فيها كميات كبيرة من الفيتامين كي الأساسية في صحة الدورة الدموية ومنع النزيف داخل الدورة، لأنه فيتامين كي ضروري حتى يصير في تجلط في الدم لما يصير في نزف وتلف في الأوعية أو الشعيرات الدموية، بالإضافة لوجود البوتاسيوم اللي بيعمل على إدرار البول وتحسين كفاءة البشرة وبريح العضلات وبيخليها ترتاح، فبتقل عندك التجاعيد وبتقل عندك الانتفاخات بسبب تراكم السوائل داخل الأنسجة، وأكيد تحديدا في منطقة العين. أما النقطة السابعة فبكل بساطة أنه ناخذ كريمات تندهن على الوجه من برا عند منطقة الجفن اللي تروح السواد. هاي ممكن تعمليها بطريقتين، إذا أنت من جماعة اللي بتستسهلي ممكن تروحي على أي طبيب جلدية بيعطيكي أو صيدلاني بيعطيكي مرهم، يكون هذا المرهم بطبيعته بيبيض وبيقلل الالتهابات وبيرطب، يعني يكون غني بالفيتامين A بالفيتامين C بالإي، وفي بعضهم بيكون فيه محطوط كافيين. إذا بدك تعملي إشي طبيعي عندك في البيت، والأساس إنه تكوني عاملة كل التوصيات اللي قبل حتى ينفع معك المرهم، أو حتى اللي بدك تدهنيه في بيتك، إنك تحطي زيت زيتون أو زيت جوز هند على الجفن مش جوا العين، بحيث يتم امتصاصها الفيتامين إي والمضادات الأكسدة الطبيعية اللي فيها بتقلل الالتهابات. بعد دقيقتين بتغسليها وبتحطي خيار معصور بيكون غني جدا بالفيتامين سي والبوتاسيوم، بتدهنيه على البشرة قبل النوم. لما تصحى الصبح ممكن وانت بتغلي الشاي بدك تشربي فيه بتمسك الميداليات بعد ما تبرد وبتيجي بتحطيها بكل بساطة ككمادات باردة على الجفن. الكافيين الموجودة فيها بالإضافة للمضادات الأكسدة موجودة بطبيعتها جوا الشاي، بتساعد على تقليل الالتهابات وعودة البشرة لصحتها، بشرط تكوني عاملة كل التوصيات اللي فوق. أما النقطة اللي بعدها إنه نستهلك مصادر غنية بعناصر البناء اللي هي البروتينات والكالوجين. ما بصير تفكري إنك تعالجي مشكلة أساسها نقص البروتين وتلف البروتين بإنك ما تاكلي بروتينات من مصادر طبيعية زي اللحوم والدواجن والسمك والبيض وتاخدي معاه فيتامين سي حتى يسهل امتصاصه. أما النقطة العاشرة فأكيد تنظيف الكبد من السموم. إذا أنت من الناس اللي بتعتمدي بشكل أساسي على أكل ضار بطبيعته، أكل من خارج المنزل، فاست فود، أكل مليان بالزيوت المهدرجة، غني جدا بالسكريات، مليان باللحوم المصنعة والمواد الحافظة، وعمالك بتجمعيهم مع بعض وما عم تاكلي كثير من الخضار، فالكبد أكيد بيعاني وتراكم فيه الدهون، وهذا سبب مقاومة الأنسولين اللي عندك إذا كان عندك مقاومة أنسولين بالأساس. الكبد هو المسؤول عن تنظيف الجسم من السموم، عن تصنيع البروتينات، معظم انزيمات الجسم بصنعها الكبد وبنقلها بعدين. فاذا انت ما عم بتعالجي الكبد ما راح تنحل مشاكلك، وعاده احتباس سوائل نفخه عينيك واجريك بسبب احتقان الكبد. فاكيد اقطعي السكريات والنشويات وركزي على الخضار، وخذي البصل والثوم، واحضري حلقه تنظيف السموم، حط لك الرابط اخر الحلقه. اما اللي بيسالني سؤال مباغت بقول لي طب انا مش ما بنامش، انا بنام اكثر من اللزوم، بنام 12 ل 15 ساعه باليوم، ومع ذلك عندي سواد في تحت العين. فبقول لك عادة حتى النوم المبالغ فيه برضه بسبب السواد تحت العين، لأنه النوم المبالغ فيه هو مشكلة سببته أساسا. فكتير من الناس اللي بيناموا زيادة عن اللزوم ممكن يكون عنده مشاكل في الغدة الدرقية، أو نقص في قدرته على النوم، سليب أبنيا، بينقطع نفسه أثناء النوم، عنده إحباط، أو عنده بياخد بعض الأدوية اللي بتسبب نومه المفرط فيه، واللي هو ممكن بطبيعته يسبب له السواد تحت العينين، لأنه الأدوية بشكل عام قد تتلف الكبد إذا كانت قوية. الشغلة الثانية اللي بيسألني إنه هل ممكن الإريتابل باول سيندروم قولون عصبي
يسبب هذا السواد تحت العينين؟ بقول لك حسب الدراسات ممكن. بطبيعة الحال انت حتى القولون العصبي اذا كان سببه توتر، فالتوتر بطبيعته بيرفع الكورتيزون وحيسبب المشكلة. بس اذا طبيعة القولون العصبي انه في مشاكل عندك في الامعاء، فقد يكون عندك مشاكل في الامتصاص اساسا، وبالتالي المعادن والفيتامينات الضرورية لسلامة البشرة اساسا ما عم توصل كما يجب، وبالتالي بينعكس على السواد في العين. بنهاية حلقتنا لليوم اكتبوا لي بالتعليقات، هل انت من الناس اللي عندك مشاكل في اسفل العين، في عندك سواد؟ وهل عمالك بتحاول تطبق هاي التطبيقات اللي حكيناها اليوم؟ اكتبوا لي بالضبط ايش المشاكل اللي عندكم. هل انت سيده وفعلا عندك دوره عنيفه وهي مسببت لك فقر الدم وعمالك بتاخذي مستحضرات، وكم سنه صار لك بتاخذي هاي المراهم على الفاضي؟ مش غلط تاخذيها بس تحت استشاره الطبيب، والاهم انك تطبقي هدول حتى تعالجي من جوا زي ما عمالك بتحولي ترقعي من برا. بنهاية حلقتنا لليوم، إذا شفت المعلومات بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وزكاة العلم أكيد نشره. وما تبخل حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس إشارة الجرس حتى يجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة إلك. وأكيد ما تبخل علينا بأنك تعملنا لايك، فإحنا بتشجيعك بنستمر. وما تبخل أنك تنضم بعالمنا الرائع بالفيسبوك، وعالم سمارس كيتو أند فاستن بلانت، هذا العالم اللي بضم أكثر من 140 ألف شخص بيساعدوا بعض في هذا العالم اللي بمليان في السموم من خلال استهلاكهم حمية الكيتو. الشغله الثانيه تقدروا تتابعوني على الانستغرام، تويتر، وتيك توك، وسناب شات، وكل ما في الحلقه من معلومات ومصادر موجوده في المقال المثبته بالتعليقات، وموجوده كمان بصندوق الوصف. والاهم من هيك، اذا بدك معلومات اضافيه كيف تنظف كبدك من السموم، اكبس على الحلقه اللي هون. وبشوفك في الحلقات القادمه، وبامان الله، مع السلامه، باي.